قل تصلني يا شيخ رسائل على جوالي. هذه الأخت ليلى منقوش أو كذا تقول يا شيخ إن تصلني رسائل على جوالي مكتوب قسما بالله سأرسل كلمة الله أكبر ل20 شخص وما تنسى أنك حلفت. طبعا هذا الكلام باطل يا جماعة. أنا يعني لي توجيه حول بعض الرسائل التي ترسل، هي تنقسم إلى قسمين. القسم الأول يقول مثلا من قال لا حول ولا قوة إلا بالله كان له مدري إيش كذا كذا، أرسلها ل10 أشخاص وسوف تسمع خبرا يسرك، بعدين اكتب تحت مجربة والله. وهذا الكلام أول شيء هو تألي على الله سبحانه وتعالى وادعاء لعلم الغيب، فإنك لا تعلم هل سيسمع خبرا يسره أو خبرا يضره، أنت ما تدري عن هذا. فلا يجوز أنك تجزم أنك سيأتيك خبر يسرك، أنت مشعوذ، أنت كاهن، هذا لا يجوز أن تجزم بهذا. الأمر الثاني، لا يجوز أن تجزم أن من قال الذكر الفلاني كان له الفضل الفلاني، فيقال من قال كذا وكذا سمع خبرا يسره أو أصلح الله أولاده. طيب عندك دليل على هذا الكلام؟ قل إنما أنذركم بالوحي، والمادة الإنذار هي الوحي الكتاب والسنة. فلا يجوز للإنسان أن يأتي من عنده بفضائل حتى لو كانت نيته صالحة، فهذا لا يجوز. الأمر الثالث الذي يرسل بهذه الطريقة ويقول مثلا سبحان الله وبحمده أرسلها ل10، أقسم بالله أن يرسلها ل10، هذا كلام باطل ولا يجوز لك أن تلزم الناس بهذا، بل هو أكل لأموال الناس بالباطل، لأنك بذلك تأمره أن ينفق من ماله يعني درهمين و3 و4 دون حق لك في هذا المال، ولا يلزم أن الإنسان يعني يستجيب لهذا. أنا دائما والله يأتينا رسائل بهالطريقة، يمكن في اليوم 20-30 رسالة، أقسمت عليك أن تفعل كذا، أنا والله العظيم أني سأقرأ قل هو الله أحد الآن، ها تراك حلف اقرأها. هذا الكلام لا يلزم في الحقيقة، والإنسان يكبر عقله.